الفيسه ديالنا تا هو ما ساهلش، هو حقرنا صدق ما ساهلش. الناصر بغاو يدوه يلعب مع رونالدو، عطاو فيه 35 مليون يورو، والفرقة ديال فينيرباخشي رفضوا العرض، قال لهم لا. مورينيو قال لهم لا بغيتو. وشوف النصير اللي زرق في المنتخب وكلشي كيسب وكيعايرو، وبغاتو النصر يلعب في جانب رونالدو باش رونالدو نعم سيدي في جانب رونالدو. ومورينيو قال لهم لا هذا غيبقى عندي بغيتو. ترى فهمت السطا دابا خدم عقلك، فهمت السطا، شي باغية شي ما باغيش وكذا. ترى شي مرات كتشوف كتقول رونالدو هذا كيماركي برجليه ويديه، شي مرات زرق والو ما عرفناش هذا كيفاش هو الكانا ديالو. شي مرات هداف عالمي، شي مرات تقول ما عمرو يلعب كرة القدم. شنو هي باش تعطي فيك النصر 35 مليون يورو ومورينيو يقول من لا بغيتو يبقى عندي، يعني كاين المعنى تما. ترى شي مرات كتشوف كتقول رونالدو هذا كيماركي برجليه ويديه، شي مرات زرق والو ما عرفناش هذا كيفاش هو الكانا ديالو. شي مرات هداف عالمي، شي مرات تقول ما عمرو يلعب كرة القدم. شنو هي باش تعطي فيك النصر 35 مليون يورو ومورينيو يقول من لا بغيتو يبقى عندي، يعني كاين المعنى تما.